هذا فيديو. وصباح الخير يا جماعة، يسعد صباحكم. اليوم الحمد لله ثلجت عنا الدنيا ومبسوطين كتير كتير كتير. زين قولي hi زين. زين قاعدة بتنظف الشجرة مش فاضية لنا. ودودو طبعا واقفة بأرضها تحكي شو هذا، شو اللي صاير عنا بالبلد. شو هذا يا دودة؟ شو نلعب بالثلج؟ دودة شوفي نمي نمي. شوفوا لي زين ودودو قاعدين بيلعبوا هون ومكيفين. شو زنزونة مبسوطة؟ زين قاعدة بتلم ثلج هون. زنزونة زنزونة عادي اعمل لك ثلج يا زين عادي. دودة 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 لسه مش عارفة، مش فاهمة الأجواء. زين زين زين. هلا رح ننزل انا ومريوم جمدنا. جاهزة؟ جاهزة. هاتي ايديك يلا على الموت مع بعض يلا. الكاميرا الخلفية. stop. جمدوا ايدي. I love you زين، I love you. يلا احضني ماما يلا يلا. Stop stop stop. يلا اركضي اركضي يلا اركضي. وهيك طبعا بيكون انتهى يومنا بكل حب وسعادة، والحمد لله كان يوم مميز وانبسطنا كتير.